دارت اليوم الأربعاء بمقر الجامعة التونسية لكرة القدم فعالية قرعة الرابطة المحترفة الأولى لموسم 2026. Hola Carthagos، cómo están؟ مرحبا بكم الأولاد في فيديو جديد. اليوم باش نحكيو على قرعة الرابطة المحترفة الأولى ل 2026 2027. بصراحة الأولاد، أنا معناتها قرن 21 وما زالت تونس ما تنجمش تنظم ولا تعمل قرعة معناتها للبطولة التونسية ويوقع خطأ. هما يقولوا اللي هو الخطأ ما عندوش تأثير، وأنا نقول عنده تأثير. كيفاش يحطوا معناتها النادي الافريقي في الجولة الثامنة exactamente así؟ بصراحة ما نجمش نتخيل تونس في ال10 سنين القدام ولا في ال 12 سنة القدام تنظم كاس افريقيا ولا تنظم كاس. ما نجموش ننظموا حتى كاس احنا بصراحة. معناتها انت تتخيل قرعة نتاع بطولة تونسية فاشلة ما ينجموش يعملوها. بصراحة هزلت. ماشيين ديما، ماشيين بالوراء ديما. من تنظيم كاس افريقيا 2004 توا 2026 ما نجموش نعملوا قرعة. بصراحة ألف سؤال تطرح. بصراحة أنا نشوف القرعة هذه قرعة لازمها تتعود. بصراحة عندي تو قدامي القرعة الأولاد. بصراحة نحب نشوف أنا رأيكم. هما الخمسة جولات الأولانيين ينجم معناتها الفريق اللي ياخذ أزيد نقاط ياخذ ال déclic، ينجم يهرب. معناتها أنا كي نشوف في الجولة الأولى تقدم ساقية الدير وشبيبة العمرة، الملعب التونسي والنادي الصفاقسي. تخيل انت معناتها الملعب التونسي والنادي الصفاقسي، ممكن تخرج اكس هكي ما نعرفوش عليها. الملعب التونسي، اللعبة في تونس وفريق قوي. نلقاو الترجي الرياضي التونسي والنجم الساحلي، نجم تاخو اكس. انا باش والله لما نقيدهم الاولاد. عندك النادي الصفاقسي والملعب التونسي، ال partie الاولى ممكن تخرج اكس نقطه. OK، الترجي والنجم يخرجوا اكس نقطه. شكون اللي في الجولة هذه عنده الاولوية ولا عنده الزهر؟ النادي الافريقي خويا نجم تاخذ 3 نقاط. مش نكتب لها 3 نقاط هوني. OK، بعد نجمعوهم نشوفوا في 5 جولات شكون عنده اكثر نقاط. خاطر هذه القرعة هذه بصراحة ما هيش، بصراحة ما عجبتنيش. شنو هو ال partie ات الكبار الكل على الاول، ومن بعد في اخر الموسم كيفاش؟ عندك النجم المتلوي والنجم الساحلي، هوني ممكن تخرج اكس وممكن تخرج deux. صعيبة ال partie هذه، خاطر تو ما نعرفش انا كيفاش النجم الساحلي، ما عندي عليها حتى فكره، ما نعرفش عليها. انا مش نحط لها اكس. OK، النادي الصفاقسي والترجي، هاي خويا تحط لها اكس، ممكن تخرج deux للترجي وممكن ال CSS تربح. اما انا مش نحط لها اكس، ترجي اكس والصفاقس CSS اكس. النادي الافريقي تلعب في رادس وقدام اما الحمام سوسة 3 points. معناتها الافريقي عندها deux parties الاولانيين في المتناول بصراحة نتاع 6 points. خويا ما عرفش انا البطولة كيفاش هذه. معناتها انك تحط لي الجولات القوى والكل بين الترجي وال CSS والنجم والملعب التونسي، والافريقي ما عندها حتى معناتها partie قوية في زوز جولات الاولانيين. بصراحة نقطة استفهام. نمشوا للجوله الثالثه. الجولة الثالثة نلقاو ان ال CSS باش تمشي لبن قردان، وبن قردان صعيبة في terrain ها، اما بصراحة مش نحط لها 3 points غاديك، نجمو نجيبو 3 points من بن قردان. OK، والملعب التونسي والنادي الافريقي، هيا باباي نجم تخرج هوني اكس، نجم انا نحط هونية للافريقي اكس. OK، نمشيو خويا للنجم الساحلي، تاخذ 3 points نتاعها. تكهنات هذه، ممكن نخسروا، يخسروا لها، عرفش عليها. والترجي تستقبل المستقبل المرسى، 3 points برا خويا. هذوما شعنا عندنا 3 جولات خويا. نمشيو للجولة الرابعة، النادي الصفاقسي يستقبل النادي البنزرتي، برا نحط له 3 points، خاطر ال CSS في terrain ها ما تساومش خويا الربح. واذا تعمل خساير لازمها تربح خويا. من بعديك ترجي تمشي تلعب في حمام الأنف، 3 points، OK. ومن بعد النادي الافريقي تستقبل الترجي جرجيس، 3 points، 3 points خويا العزيز. ومن بعد النجم تمشي للمستقبل المرسى، غادي ممكن تخرج X، نعملوا لها X. راهو ما زلت ثم شفت النجم الساحلي كيفاش تكور، ما عندي حتى فكرة عليها، قاعد نحط في النقاط هكايا على الموسم الفارط، ما عرفوش تو تبدلوا التشكيلات الكل تبدلت. نجيو للجوله الخامسه، نقفوا في الجولة الخامسه. OK، فما دربي صفاقس، تقدم ساقية الدير والنادي الصفاقسي، 3 points لل CSS، ما فيهاش فيها حتى كلام هذه. النجم الساحلي يستقبل حمام الأنف، نحطوا 3 points النجم الساحلي خويا. ومن بعد اش عندنا هوني؟ تمشي النادي الافريقي بن قردين خويا، النادي الافريقي خويا تجيب 3 points نتاعها من بن قردين. كلها تكهنات، مانيش منجم لاني قاعد نشوف بالمستوى تو نتاع التحضيرات والجوارات والميركاتو، قاعد نخدم تو في البوانات على الميركاتو. النجم والله ما نزلت، ما نعرفش، ما نعرف عليها حتى حكايه. ترجي رياضي جهة باجه، 3 points خويا، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5. ما يجي نحسبوها خويا برا خويا في الخمسة جولات الاولانيين، معناتها كل فريق ينجم ياخذ ال départ على البقية خويا. الترجي عنده 9 10 11 نقطة من 15، OK، هي ممكن تربحها الكل راهي الترجي، راهو ما نعرفش، ممكن تجي تعمل هكا وتربح الكل، هز الكل خويا، 15 على 15. الافريقي عندها 6 12 13 نقطة خويا، 13 نقطة من 15، OK. نادي الصفاقسي عندها 9 10 11 نقطة هي والترجي، 11 نقطة من 15 خويا. والنجم عندها 6 7 8 9 نقاط من 15. كلها تكهنات، كلها ان شاء الله كلكم تربحوا، كلكم عندكم 15 نقطة، اما تكهنات. انا بالنسبة لي القرعة هذه بصراحة انصفت فرق وفرق الاخرين ما انصفتهمش. انا كيما نشوف انا برجولية النادي الافريقي عندها برشا زهر بصراحه، معناتها راهي النادي الافريقي تنجم 15 على 15 facile، خمسة جولات الاولانيين. ها نجيو للجوله السادسه، النادي الصفاقسي والترجي الجرجيسي، الاولمبي الباجي والنجم الساحلي، النادي الافريقي والنادي البنزرتي. OK، معناتها شوف هوني والله العظيم القرعة ما نعرفش انا كيفاش عملوها هوني. ترجي تستقبل الاتحاد المنستيري الجولة السابعه، النجم الساحلي تستقبل النادي الصفاقسي. ما تتنفسش ال CSS، والله ما تتنفسها خويا، للعنكوش بابا خويا. النادي البنزرتي امام الحمام سوسه، مستقبل المرسى نادي حمام الأنف، ما تقدم ساقية الدير النادي الافريقي، شبيبة العمارة الاولمبي الباجي. باه نمشيو للجوله الثامنه، قاعد نقول لكم على ابرز اللقاءات. النادي الافريقي الترجي الرياضي، معناتها كيفاش حطوها في الجولة الثامنة ما فهمتهاش انا هذه، علاش ما حطوش الجولة الخامسة ولا السابعة ولا الجولة الاخيرة 15؟ ما هو قال لك، هو انا سمعت في الراديو قال لك الجولة 10 و11 و12، في بالي فما rattrapage ولا quoi، non c'est non l'entends bien. من علاش ما ينجموش يعملوها 15 الاخرانيه؟ الاتحاد المنستيري النجم الساحلي، دربي سوسة خويا، الجولة الثامنه. الملعب التونسي ونادي البنزرتي، الجولة التاسعه. الترجي يستقبل حمام سوسه، الجولة التاسعه. النجم الساحلي يستقبل النادي الافريقي. سمحه ال partie هذه بابا خو يميمتي، يعني ممكن تخرج X ولا واحد ل l'Étoile، لكن تربح l'Étoile غادي. خويا عندك مستقبل المرسى يستقبل النادي الصفاقسي، صعيبة ال partie في المرسى، المرسى ديما ديما راهي تكبش في ال CSS. الجولة العاشرة أما الحمام سوسة والنجم الساحلي، حتى هذا الدربي، النادي الصفاقسي ونادي حمام الأنف، النادي الافريقي شبيبة العمران. شبيبة العمران عاد يقولوا عليها. تاع الترجي هذه لولا والملعب التونسي والترجي السمحة يعني. الجولة العاشرة بابا، جولة 11، نمشيو الباجة CSS، الترجي تستقبل ترجي جرجيس، المستقبل المرسى والنادي الافريقي. لا، المرسى مش تكبش في الافريقي، توا تشوفوا الاولاد مش تكبش فيها زاد. النجم الساحلي يستقبل الملعب التونسي. اوي partie partie partie، هذه احسن partie هوني، احسن partie في الجولة ال11، النجم الساحلي والملعب التونسي. الجولة 12، الجولة 12 خويا، عندك الترجي جرجيس والنجم الساحلي، يعني ممكن تخرج لص اكس. عندك اتحاد بن قردين والترجي الرياضي التونسي، صعيبة ال partie. النادي الصفاقسي ونجم المتلوي، صفاقس CSS. النادي الافريقي نادي حمام لنف، ملعب التونسي شبيبة العمران. الجولة 13، النجم المتلوي تقدم ساقية الداير، باهي خلينا من هذه. نادي الصفاقسي الاتحاد المونستيري، partie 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 خويا. ترجي الرياضي التونسي النادي البنزرتي، زاد حتى هذه partie. بنزرت نعرفوها ديما تكبش في الترجي. بالافريقي تمشي البيجا والنجم الساحلي تجيها بن قردان. الجولة 14 قبل الأخيرة، نادي البنزرتي يستقبل النجم الساحلي وتكور ضد الترجي وبعد تجيها l'Étoile. اوه رزنامة هذه والله العظيم. وهوني عندنا تويكا النادي الافريقي والنادي الصفاقسي الجولة 14. علاش هوني par exemple علاش مش الدربي غادي؟ علاش؟ à part هوني عندك تقدم ساقية الدير الترجي الرياضي تجي لصفاقس. صعاب صعاب البارتيات الكل صعاب الاولاد، ما تنجمش تكهن. الجولة 15 والأخيرة خويا، الترجي الرياضي تجيها النجم المتلوي، هذوما 3 points معناتها مش في الجيب، الغاد من الجيب. او الاتحاد المونستيري والنادي الافريقي الجولة الاخيرة وسمحه ياسر. وحنا جينا وال CSS تجيها امل حمام سوسه، باهيه سمحه الجولة الاخيرة باهيه في صفاقس. كما تشوفوا توا الاولاد، انا قلت لكم على الجولات الكل، ال 15 جوله. انتم رايكم تويكا، رايكم اكتبوا لي في التعاليق، هل القرعة هذه انصفت فرق وضرت فرق اخرى ولا لا؟ انا بصراحة نشوف انصفت فرق وضرت فرق اخرى، والله العظيم قاعد نقول معناتها بمجرد والله لاني مع ال CSS لاني مع والو، والله قاعد نقول معناتها في الحق. انا كويكا كي شديت هكا الورقة وستيلو وكتبت تكهنات، راه ممكن راي الترجي تخرج 15 على 15، ممكن الافريقي 15 على 15، ممكن ال CSS 15 على 15، وممكن l'Étoile 15 على 15، ونتمنى لهم الكل الربح. اما كان شديت هكا الورقة وستيلو وعملت حسابات تقريبيا، نلقى 11 نقطة ممكنة للترجي من 15، الافريقي 13 من 15، معناتها نلقاوها في المرتبة الاولى، فارق نقطتين على الترجي والنادي الرياضي الصفاقسي، والنجم ب9 على 15 نقطة، وممكن نلقاو النجم الساحلي 15 على 15، ما نعرفوش الولاد، كلها تكهنات. اكتبوا لي في التعاليق الولاد شنو رايكم في القرعة هذه. وتويكا مش وزاد فما اخبار اخر اللي كاس السوبر مش تلعب بنهار 15 اوت بين النادي الرياضي الصفاقسي والترجي الرياضي التونسي، ولا الترجي الرياضي التونسي والنادي الرياضي الصفاقسي. الحقيقة معناتها نحكيو كورة الاولاد، ما نحبش هيك التعصب هيك السبان. الحقيقة نتاع ربي ما فماش سبان في القناة نتاعي، نشكركم عباد متربيه بصراحه، عباد ياسر. فما هيك شكون هكا اللي يبدا يلوج على الماء العكر non. امانه نشوف CSS خرج joueur برك عمر بن علي وزادت دعمت الفريق، معناتها عندهم هيك اللحمه، عندهم هيك مجموعة ككل يلعبوا كمجموعه. ترجي بدلت برشا جوارات، معناتها انا نشوف كاس السوبر مش تربح ال CSS، مش على خاطرني انا نحب ال CSS والله العظيم باهي، حتى كي تربح الترجي برا خويا ربي معاكم. اما انا نشوف كرويا نعرف الترجي عندها effectif مش normal، اما ال CSS الدفاع نتاعها ما تمسش، راهو هذايا معناتها نقطة مهمة جدا، راهو كي انت تحافظ على. التشكيلة الاساسية نتاعك انت. معناتها انت كي تشوف العمود الفقري نتاع ال CSS راهو معناتها مازال هو بيدو، بالعكس زدنا عززنا في وسط الميدان بغيث الصغير، وعندنا حكيم موتيبي joueur مش normal، توا تشوفوه في البطولة وممكن يخرج العام الجاي ولا عامين ويخرج باموال طايله. انا نشوف كاس السوبر نهار 15، نعرف المكشخين تو مش يكتبوا لي وديما نربحوكم وديما. Sí, está bien, oui, está bien, no pasa nada. Pero انا مش نقول نربح ال CSS تربح في كاس السوبر الترجي الرياضي التونسي 2-1، 2-1 للنادي الرياضي الصفاقسي. بالنسبة للسوبر المتاجل زاده اللي في 31 جانفي على اعتقد ولا 30 جانفي بين النادي الافريقي والترجي الرياضي التونسي، خويا هذاك ما نعرفش، خويا اللي يربح صحة ليه. بين الافريقي خويا فضوها ما خويا انا ما يدخلنيش، اللي يربح صحة ليه، اللي يكون حاضر واللي يكون متقدم اكثر في البطولة وعنده شخصية البطل، انا ناكد لك اللي هو مش يربح في السوبر، كاس السوبر في جانفي 30 جانفي. ها ان شاء الله خويا، ان شاء الله نشوفوا احنا تويك هذه في راي في اول المقابلة نتاع ال CSS والترجي في اول الموسم، معناتها ما فماش نسق المباريات. الحاجة اللي معناتها تتفوق ال CSS على الترجي اللي هي جواراتها مازالوا هما bon عندهم هيك اللحمة نتاعهم، فهمتي؟ عندي هيك اللحمة معناتها يعرف صاحبه وين يتمركز، هيك ال passe معناتها. والترجي معناتها فريق الاكثريتها معناتها جديد، خاصة في الدفاع، وسط ميدان زاد جديد. بس ان شاء الله نشوفوا partie سمحه نهار 15 اوت. وانا كمحب للنادي الرياضي الصفاقسي ان شاء الله النادي الرياضي الصفاقسي تربح الترجي 2-1. حتى لهوني وصلنا نهاية الفيديو الاولاد، شكرا على كل الدعم نتاعكم بصراحه. Comme se dit en arabe، اول نحب نشكر الله ومن بعد نشكركم انتم على الدعم نتاعكم، على ال subscribe، على ال like، على les commentaires. جينا لاخر الفيديو الاولاد، y nos vemos a la próxima, ok, y hasta luego.